السلام عليكم، مرحبا بكم في أقمشة رويال. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اليوم راح نعطي لكم الكتان اللي كاين في الصواري. يا مرحبا بكم، اروحوا تشوفوا معنا. دوك الطفلة دوك تفهمكم في les détails تاع كل كوبون، وانتم تشوفوا، واللي تحب تخير تخير، واللي تجي تقضي. دوك انا درنا لكم واحد العفسة باهيه بزاف، اللي يجي تقضي فوق مليون تدي كوبون عندها cadeau. مرحبا بكم. هاي دوك تفهمكم الطفلة. ها شوفي اختي، مرحبا بكم البنات. شوفي هذا الكتان صواري، يجيك تحبي بلوزة وهراني، تحبي يجيك caftan، ما شاء الله. شوفي حاجة changeante، يتبدل la couleur. حطي لهم تشوفي لتحت دوك يولي couleur. كيف يتبدل. ها لا هكذا couleur كي يتهز يولي، كي توكفيه تولي couleur واحدة اخرى، تولي في ال vert crevette وفي ال vert. ها شوفي ال design تاعو. حاجة الله يبارك. وكاين هذا ثاني موديل واحد اخر ثاني changeante، ويجيكم الله يبارك ما شاء الله. شوفي اختي، ها يجي بلوزة وهراني والله يجي caftan كيما تحبي. شوفي هذه نوعية الله الله، هذه راهي تاع la Corée، made in كوريا. شوفي اختي هذا ثاني tissu travail. شوفي الشكل تاعو ما شاء الله. هذا ثاني يجي بلوزة وهراني. شوفي والله تحبي caftan. هسه تشوف والله يجيك peignoir سطايفي الله الله تاع العمريات. شوفي خيري واختاري. سما هذو كلنا نجيبو فيهم كابا، سما حنا ثاني كاين حوايج بزاف نجيبو فيهم كابا، cosmétique، des produits. شوفي هذا ثاني، هذا ثاني، هذا وفيه ثاني فيه trois couleurs. يجي robe soirée كيما تحبي، تحبي حتى ديريه في الجهاز تاعك. يجي caftan، يجي حتى peignoir العمريات. شوفي اختي، وفيه في ال gris وفيه في البوردو، فيه l'argenté وال bordeaux. ايه شوفي مع وحده زينة الله يبارك، يجيها تحفة. والسمره ثاني وتيها. شوفي هذا اختي ثاني، هذا ثاني سواري. هذا جيك شغل الجور طالعين هكذا من تحت ويجي سواري. والله تحبي peignoir، والله تحبي بلوزة وهراني، ولا caftan كيما تحبي اختي. وقعدوا فيه deux couleurs واحد اخرين. ها هاك يجي. زين. شوف ما شاء الله. وكاين هذا ثاني، هذا ثاني يجي caftan. هذا ثاني حاجة تحفة. شوف هادي قلبية العكس هكذا. شوفي la couleur تاعو. هذا يجيكم caftan، يجي جلابه، يجي كيما تحبي، يجي روبه كيما فصلي وخيطي ولبسي. راه وكاينه هذه القطيفه ثاني الله يبارك، ثاني تجيكم caftan والله بلوزة. هذه شوفي راك بزدر ولبسي direct، ما تطرزي ما والو. مطروزه au même temps perlée. وكاينه هذه القطيفه، هذه القطيفه اللي هو محفره. ها هي كيفاش. شوف هاي بانت bien دوك. وشوفي كاين هذا الدانتيل ثاني الله يبارك، يجيك caftan، يجيك واش تحبي ديريه ديريه. شوف هذا dentelle français. فيه les couleurs ثاني. الخطرة الجاية انا نزيدو ندير لكم فيديو، كاين des coupons واحد اخرين ثاني انا مازلنا ما درناهم لكمش. الخطرة الجاية ثاني نزيد ندير لكم عليهم فيديو غدوه ان شاء الله والله، وكونوا في الموعد معنا وخلاص ان شاء الله. ان شاء الله. هاي تبقوا على خير، بسلامه.